وهنا، صحتين. كل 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 كل. يزيد، مش انت جبت هاي الايش الاصفر؟ وينه؟ اخوي بحبه. ناقص ترضعوا يا عمي، رضعوا رضعوا على الطاولة. sorry منك كنك ما هو. ولا sorry مني ولا sorry بيعرفش من مين، كل زي البني ادمين، شو بتطعميه هيك؟ عم باكل زي بني ادمين، ما احنا كل انت واسكت وهو باكل، تتزنخش. ناقصك شيء؟ يعمل لي فيها حنون. لا ولا شيء مصطفى، كل. بدك شيء من هون؟ شيء؟ خذ هذا الصحن جديد. ايه هذا صحنه. ايه يا بعتيه. بلش الاستفزاز ولسه بدي تولع معي عمي مصطفى. شو انت اول مرة صح؟ شو رايك بهالتصرف؟ منيح؟ رد منيح يا عمي مصطفى. طيب الكبه. طيب الكبه تاعتها، قوم انت وياته وانقلعوا اثنين من هون. لا بدي ابو مهند، بدكم اثنين تنقلعوا من هون. اكلت شاورما؟ ايه ايه إيه. كل شاورما اخوي. هذا لسه بلش يفطر يوسف، وانا ما اقول كل رمضان برجع سنتين لورا. بدك شاورما؟ لا لا. ليه كل؟ طب طيب. اعزم اعزم، اعزم عمي اعزم. كل، ايوه كل. تاكلوا درد ان شاء الله، انا وعدتكم، انا وعدتكم صورة عكا بده يكون هون السنة الجاي، والزلمة منكم يجي لعندي بطيارة هليكوبتر بدك تفوت على داري. بنفع اسالك سؤال تجاوبني عليه بصراحة؟ بديش تسالني. شكرا. انا كده.